أهلا وسهلا في درس جديد مع جولة السويفت، وفي هذا الدرس راح نتكلم على الأوبجكتس والكلاسز أو الأشياء والفئات. Okay, let's dive into it. So هنا عندنا الأوبجكتس والكلاسز، والأوبجكت والكلاسز لما نريد نكتب أوبجكتس ونريد نكتب كلاسز هذا التعريف للكلاس. هنا لما نريد نعرف كلاس عندنا كلاس وبي أوبجكتس، وبهاي الأوبجكتس في functions الميثودز والبيهيفيرز. تبدي من طبقة الكلاس. هسه عندنا لما نعرف كلاس هيك نعرف لازم نكتب كلاس بالسويفت، وهذا الشيب عندنا كلاس، عندنا شيب، وهنا عندنا متغير variable متغير، وهنا عندنا function، عندنا هنا function ترجع لنا string، وهنا دا نرجع number of sides. فهذا تعريف الكلاس. هنا كلاس وتعرف الاسم، ومن هناك تبدي الطبقات تصعد او تنزل. فهنا نقدر هسه هنا ننزل سوينا variable shape، سوينا متغير جديد و equal to shape، يعني راح يكون هذا الكلاس، يعني هذا راح يسوي connection ويا هذا الكلاس. فلما فهذا المتغير اللي صنعناه نقدر نستخدمه حتى نغير بالكلاس، نغير الفاريبلز والميثودز and behaviors بهذا الكلاس. هذا فسوينا var shape equal to shape، وهذا لما نسوي shape والبارنثيسيس، لما نحط parentheses معناته هذا كلاس، نسوي احنا call للكلاس. فزرعنا variable جديد ودنسويه equal للكلاس اللي سويناه هنا. فshape dot number of sides، فهنا نسوي shape. فهسه احنا نقدر نسوي access لهذا الكلاس ومالته objects methods and behaviors. فهنا هاي الاوبجكت number of sides، هنا number of sides نعطيها قيمة 7. من هذا الفاريبل اللي سويناه نسوي call للكلاس الشيب اللي بنصه هاي القيمة number of sides 7. فنسوي shape dot، لما تكتب dot معناته انت تحاول تسوي connection للكلاس او تحاول تسوي connection الى function. اوكي، فاحنا لما نستخدم الدوت يعني نسوي دوت الاوبجكت او الفاريبل المتغير مال الكلاس اللي سويناه. فهنا هذه الشيب الجديده اللي سويناها نسوي دوت نمبر اوف سايدز قيمه 7. فايش راح يصير؟ هذا احنا راح يكول هذا الشيب لين اوريدي سويناه بنص الكلاس، فنقدر نسوي access، يعني نقدر ندخل على النمبر اوف سايدز ونغير هاي القيمه تصير من 0 ل7. وهسه هنا نسوي variable همين متغير ثاني shape description. الديسكربشن نسوي equal shape. اوكي، همين نسوي هسه احنا هذا الفاريبل نستخدم مالتنا الفاريبل الجديد المتغير الجديد نستعمله dot simple description. هنا نسوي همين صنعنا variable جديد وسويناه equal الى shape dot simple description، يعني نسوي method call، نسوي function call لهذا. يعني هاي هنا عندنا function هنا بالسويفت function عندنا هنا، فهنا نسوي call لهاي function، يعني نقول call يعني execute this. يعني لما نسوي هذا it's gonna execute، it will execute هذا، يعني راح يسوي execute لهذا. فهسه اذا نروح للكود هنا line 19 ونسوي execute run، راح نشوف هنا شو يطبع لنا a shape with 7 sides. يعني هنا سوينا function، سوينا execute هذا الفانكشن بالشيب اللي هنا زرعنا variable جديد وسويناه equal للشيب. وهسه احنا call سوينا variable جديد حتى يسوي call لهاي الفانكشن. يعني احنا نقدر نزرع variable يعني متغير جديد حتى نسوي call للكلاس الداتا مال الكلاس اللي اول شيء بديناه. وهنا هاي احنا هنا نسوي، فاحنا لما نسوي again هنا الران تصير a shape with 7 sides، يعني هنا غيرنا الشيب، غيرنا النمبر اوف سايدز سويناها 7 هنا. وهنا نسوي call
الهاي الفانكشن بالكلاس مالتنا shape. فهسه اذا نجي على هذا الاكزامبل this version of the shape class is missing something important, an initializer to set up the class when an instance is created. Use init to create one. So هنا بدنا نسوي init. فهنا لما نسوي init قبل ما نقدر نستخدم هذا الفاريبل الجديد اللي سويناه هنا اسمه name المتغير. هنا لو تباعون ما عندنا كان name، بس هنا سوينا name var name string بدنا نعطيه. فليش عندنا init هنا؟ عندنا init self.name equal name. هاي الكود شو يسوي؟ كل ما احنا whenever we call or we want to create نريد نصنع name جديد من هذا الكلاس هذا الميثود لازم اول شيء execute. هذا لما مثلا هنا هذا named shape مثلا هنا نريد نستخدم name، احنا نريد نسوي access لهذا الكلاس الجديد ونستخدم النيم، فلازم نحط init حتى لين لما نcall when we use this new value لما نستخدم الفاليو الجديده name بغير مكان ونسوي له call بهذا الكلاس، هذا الكلاس راح يصنع لنا name جديد للميثود ديك اللي نريد نستخدمها الجديده. فهذا الكود يصنع initialize، يصنع النيم فاليو جديده، يصنع لنا نيم فاليو جديده اللي نقدر نستخدمه بهذا الكلاس. اوكي، يعني كل ما نسوي كول للنيم راح هذا الكلاس ايش راح يسوي لنا؟ راح يصنع لنا نيم فاريبل نيم جديده حتى نقدر نستخدمها بغير مكانات. فاحنا بدنا نحاول نصنع variable name حتى نقدر نستخدمه بهذا الكلاس. فهذا الشيء يصير كل ما call name يصنع لنا name جديده هذا الكلاس كل مره، فهاي يسموها initializer or بالسويفت init. وهنا نكمل كذلك نفس الشيء، عندنا الفانكشن مالتنا اللي هي simple description اللي هي ترجع، هذا معناته نرجع احنا التايب يعني احنا نريد نرجع string، هذا string نسوي return ترجيع سوي string يعني نرجع string، وهنا عندنا number of sides نرجع number of sides هنا الفاليو مالتها. يعني هذا لو نسوي له execute هنا نجي لو نسوي execute let's run this code here why is it not running، بس هذا راح يرجع لنا صفر لان هنا الفاليو مال number of sides صفر. فهسه خلينا نجي ننزل على هذا الاكزامبل. هنا بدنا نسوي sub classes، معناته احنا سوينا كلاس وهسه بدنا نسوي sub class اللي يتبع هذا الكلاس او الفئات الفرعيه. هنا عندنا كلاس سكوير، هذا كلاس جديد بس يتبع named shape. يعني هنا لو نجي عندنا سوينا كلاس سكوير سميناه سكوير يتبع النيمد شيب. هذا هنا عندنا نيمد شيب، هذا الكلاس هذا البيرنت، هذا البيرنت كلاس وهذا التشايلد كلاس هنا عندنا. اوكي، فهنا ايش نسوي؟ هنا عندنا هنا فاريبل متغير جديد side length، السايد تبع السكوير عندنا سكوير، وهنا عندنا السايد length يعني اللينث مال السايد. وعندنا دبل يعني هذا var side length دبل عرفناه، وهنا بدنا نسوي init للسايد length دبل، بدنا نعطي name همين string self دا side length. هنا بدنا نسوي الinit مره ثانيه، يعني كل ما نسوي بدنا نصنع variable، كل ما نسوي call لهذا الكلاس بدنا نصنع من هذا الفاريبل، بدنا نصنعه من جديد وجديد حتى ينكتب عليه اي شيء. فهنا عندنا self.side length equals side length، يعني هنا self side length زرعناه equal the side length that's being passed in the parameters هنا. احنا بدنا نسوي super.init. هنا نقدر نستخدم super لما نريد نسوي reference للكلاس للبيرنت كلاس. يعني هنا مو عندنا self.name، هنا بدنا نسوي super، يعني احنا بدنا نسوي call وبدنا نحاول نسوي call لهذا الكلاس لهذا النيم، بدنا نحاول نسوي call لهذا النيم. فهنا بدنا نسوي super.init، هاي نقدر نستخدمها لما نcall parent class name
نسوي نيم وطي هذا الانستنس الجديده اللي سويناها بهذا الانيشلايزر، اعطي نمبر اوف سايدز 4. يعني هنا مو كان 0 بس هنا صنعنا واحد نقدر نصنع واحد جديد واعطي نمبر اوف سايدز، يعني السكوير 4 1 2 3 4 اعطي 4. وهنا عندنا فانكشن جديده، سوينا فانكشن جديده اللي هي اريا، find the area. هنا عندنا هنا parenthesis هاي فانكشن وإذا ترجع لنا دبل، يعني قيمه، يعني هاي الفانكشن راح نسوي شيء بهاي الفانكشن راح يرجع لنا دبل، والقيمه راح ترجع لنا دبل. فهنا return side length times side length، يعني بدنا نضرب السايدات ببعضها، بدنا نحاول نعرف الاريا مال هذا السكوير. فهنا override، هنا بدنا نسوي override function، معناته يعني مو احنا عندنا هنا السمبل ديسكربشن، عندنا مو هنا عندنا فانكشن simple description ترجع لنا a shape with number of sides side. هنا ايش نسوي override، نريد نرجع شيء جديد، يعني نريد نلغي مال parent الفانكشن مال parent ونسوي فانكشن نفس هالفانكشن بس غير value ترجع، يعني ترجع لنا value جديده، نسوي override. فهنا بدنا نسوي override، بدنا نقول يعني غيرنا حتى السترنج اللي ترجع تتغير، بدنا نكتب a square with sides of length، بعدين هنا side length بدنا نرجع side length، وهنا بدنا نقول a shape with number of sides. فهنا بدنا نسوي override، فهنا سوينا let a constant لا يتغير test set it equal to square، يعني من هذا الكلاس صار equal to square side length اعطي 5.2 اعطي سوينا له initialize، بدنا نعطي value جديده سوينا، يعني بدنا نسوي we're passing parameters هذا السايد length، مو عندنا هنا double، يعني هذا السايد length ياخذ شيئين، ياخذ القيمه اللي هي double هنا 5.2 double، ونيم ياخذ نيم، هذا البارامتر هم ياخذ نيم. فهنا بدنا نسوي my test square، وهنا بدنا نسوي test dot area، نسوي له run لهذا الكود test، يعني نستخدم هاي نسوي call التست، سوينا لها call فاكسكيوت، يعني اكسكيوت هذا اللاين تست دوت. لما نشوف الدوت معناته احنا نريد نسوي اكسس الشيء، نريد ندخل او نستخدم الشيء، نريد نستخدم a method او a function we created، يعني احنا نريد نسوي access. فنريد نسوي access لهاي الفانكشن هنا function area اللي هو ترجع لنا دبل صح، اللي هذا لازم يكون متساوي، هذا يكون دبل حتى هاي الفانكشن تصير صحيحه وترجع لنا دبل، هذا لازم يكون هنا دبل وهنا هذا لازم يكون دبل، لازم تكون يعني لازم تكون consistent، يعني لازم تكون نفس الشيء حتى الكود مالتنا يشتغل. ف اوكي سو هنا test dot area ترجع لنا 27.04. لان هنا ايش نسوي؟ بدنا ناخذ السايد لينث اللي هو 5.2 وبدنا نكول اريا، فبدنا ناخذ هذا السايد لينث 5.2 تايمز 5.2، يعني هنا بدنا نضرب 5.2 تايمز 5.2 يرجع لنا 27.04 which is صح. وهنا بدنا نسوي test dot simple description، هنا بدنا نسوي method override، يعني هنا احنا بدنا نسوي call الهاي ميثود مو الهاي الميثود، احنا صارت اثنين simple description هنا و simple description هنا، فاحنا بدنا نسوي override، معناته نسوي override الهاي الفانكشن مالتنا مال هذا البيرنت كلاس، هنا هذا child اللي هو sub class، سوينا override ورجعت لنا a square with sides of length 5.2، يعني هنا رجعتنا a square with sides of length اللي هو side length اللي هنا عرفناه 5.2، فهنا ترجع لنا square with sides of length 5.2. اوكي هسه خلصنا هذاك الاكزامبل، خلينا ننزل على هذا الكلاس، هذا الاكزامبل. هذا الاكزامبل ايش نسوي؟ همين سوينا كلاس، هالمره سوينا equilateral triangle،
يعني احنا بدنا نستخدم وينه؟ نستخدم هذا الكلاس البيرنت كلاس وبدنا نسوي سب كلاسز. يعني احنا سوينا المين كلاس ومنه بدنا نصنع كلاسز ثانيه اللي هي سب كلاسز. يعني هسه بهذا الكلاس equilateral triangle او نريد نزرع نريد نسوي مثل مثلث من الشيب. يعني بدينا من الشيب وبدنا نصنع مثلا سكوير، بدنا نصنع تراينجل، بدنا نصنع اشياء من هذا الكلاس البيرنت كلاس، بدنا نسوي سب كلاسز. فهنا بهذا الكلاس بدنا نسوي يعني بس بدنا نغير الميثودز. فهنا ايش بدنا نسوي؟ هم زرعنا variable side length اعطيناه double، وهنا بدنا نسوي initialize مره ثانيه مثل سوينا هنا، بس هذا السايد راح يكون number of sides. يعني هذا الانستنس الجديد اللي راح تطلع من هذا الكلاس عنده 3 sides راح تصير، لان هذا equilateral triangle. اوكي، لان هذا triangle. وهنا عندنا variable perimeter double. هذا عندنا هنا اذا تذكرون الكلوجرز، هذا الكلوجرز نسوي هنا كلوجر، هذا مثل نوع من الكلوجر هنا. هنا نسوي get وset. هنا الجيت معناته لما نسوي call للبريمتر راح يعطينا 3.0 times side of length whatever side length. يعني لما هنا تشوفون السايد نعطي هنا value للسايد length راح يرجع لنا للبريمتر هاي الفانكشن راح يسوي execute لما نسوي call الهاي، او يسوي لنا set، يسوي initialize، او يسوي هذا او execute هذا الكود. يعني يا هذا لما نسوي parameter يا هذا يجينا set. فهسه بدنا نسوي override function مره ثانيه الsimple description. هالمره عندنا return string an equilateral triangle with sides of length. يعني هالمره هم نسوي override function. فهنا ايش نسوي؟ هنا نفس الشيء، عندنا سوينا variable جديد triangle، وهنا equal نسوي له set equal to equilateral triangle. نعطيه هنا side length 3.1 والname عندنا triangle يعني triangle. وهنا نسوي print triangle dot perimeter. يعني هنا البريمتر نسوي print dot perimeter فترجع لنا 9.3. احنا ايش نسوي هنا؟ ناخذ 3.1 وبدنا نضربها بال 3 فترجع لنا 9.3 هنا. يعني هسه لو نسوي run للكود هنا هنا نسوي run ترجع لنا 9.3 لان هنا بنسوي get. احنا بس نسوي call. احنا نسوي call يعني we called هاي هنا dot perimeter سوينا له call فترجع لنا الجت. اوكي، اول شيء رجع لنا الجت اللي هو اضرب لنا 3.0 times side of length. هنا نعطي side of length 3.1 ترجع لنا 9.3. وهنا ايش نسوي هسه triangle dot perimeter نسوي هنا set. شوف هنا لما نسوي equal معناته نسوي call لهذا الميثود نسوي set. اوكي، فهنا set 9.9 يعني احنا already عندنا side of length هنا حطيناه side of length. هنا النيو فاليو عندنا variable جديد. هذا تقدر مرات تحط رأسا variable جديد بالفانكشن وهنا حطيناه 9.1. هي already راح يعرف يعني احنا الفاليو هاي لان جديده وبس هي هاي الفاليو الموجوده فهي هاي راح تاخذ النيو فاليو. فهي هاي راح تكون النيو فاليو مالتنا بس هي هاي النيو فاليو الجديده اللي عندنا بهاي الفانكشن. فهنا 9.9 فبدنا نسوي هنا 9.9 نسوي set to 9.9 وهنا نسوي print مره اخرى triangle dot side length. تسوي triangle dot side length وهنا تطبع لنا 3.3. يعني ايش نسوي هنا set لان سوينا set وهنا نطبع السايد length نريد نوع في السايد length. هنا نريد نوع في السايد length. فهنا النيو فاليو ناخذها 9.9 divided by نقسم by 3 فترجع لنا 3.3 which is correct. اوكي، هسه خلينا نجي لاخر مثال في هذا الدرس. هنا عندنا class triangle and square. بس اول شيء خلينا نقرا هذا الباراجراف لان هذا كلش مهم.
If you don't need to compute the property but still need to provide code that's run before and after setting a new value, use willset and didset. The code you provide is run anytime the value changes outside of an initializer. For example, the class below ensures that the side of length of its triangle is always the same as the side length of its square. شنو معناته؟ معناته بهذا الكلاس احنا هذا عندنا هذا مو سب كلاس، هذا سوينا احنا هنا كلاس جديد، سوينا كلاس جديد ونريد نستخدم values outside، يعني نريد نستخدم new values outside of the initializers، نريد نسوي values يعني outside of the initializers. هذا تذكرون هنا سوينا الانت، سوينا نيو كلاس جديد بس نريد نستخدم الفاليوز بس مو هاي الفاليوز نفسها. اوكي، فهنا نيجي احنا ايش نسوي هنا؟ نسوي عندنا variable، عندنا triangle هذا variable جديد اللي هو يتبع اللي equilateral triangle اللي هو يتبع هذا الكلاس، بس مو necessary، يعني مو necessary ياخذ الفاليوز مالته والميثودز والبيهيفيرز. نسوي في شيء جديد، فهنا عندنا will set، هنا نسوي square dot side length equal new value dot side length، وهنا كذلك نسوي هنا للسكوير مالتنا، يعني احنا عندنا همينا عندنا سكوير وعندنا triangle، فهنا نسوي square equal triangle dot side length، يعني نحاول نسوي السايدز مال السكوير والتراينجل نحاول نسويها نفس الشيء. اوكي، يعني نساويها. فهنا ايش نسوي بالتراينجل؟ عندنا سكوير دات سايد لينث، ناخذ مال السكوير الفاليوز مال السكوير سايد لينث نسويها equal to new value dot side length، وهنا كذلك نسوي التراينجل مال equilateral triangle اللي هو نسوي equal للسكوير. هنا عندنا مثل ميثود جديده اسمها will set، يعني ما راح يعني will set معناته ما نسوي set، will set يعني معناته هذا الكود is gonna run outside of the initializers. اوكي، فسوينا triangle dot side length equal هم نفس الشيء new value dot side length، وهنا نسوي init جديده اللي يتبع بس هذا الكلاس. init عندنا size راح نعطي قيمه double، عندنا name هم string، فهنا نسوي square اللي هو نفس الشيء هذا square نسوي equal نسوي له set equal to square side length square side length dot size، وهنا name وهنا نفس كذلك نسوي له triangle set equal to equilateral triangle side length size و name، بس هذول راح يكونون متساويات، يعني هنا سويناها متساويه، هنا سوينا will set خليناها متساويه. فهنا لو نجي var سوينا variable جديد متغير جديد triangle and square، يعني الاثنين two shapes. انا عندنا عندنا البيرنت كلاس عندنا اللي هو named shape، بعدين سوينا square، بعدين سوينا equilateral triangle، وهسه نسوي الاثنين. اوكي، نسوي triangle and square بنفس الكلاس، يعني نجيب ناخذ الميثودز ناخذ الفاليوز مال السكوير الايكوالاترال تراينجل ونجمعها نساوي هاي الفاليوز بهذا الكلاس triangle and square. فهنا نسوي triangle and square، سوينا variable جديد triangle and square، نعطي size جديد اللي هو 10، اللي هو side length اللي هو هنا size نعطي 10، معناته side length راح يصير 10، معناته ايش معناته السكوير هنا راح يصير 10 وراح يصير 10 والتراينجل هم راح يصير 10. وهنا name سوينا another test shape، هنا name هذا النيم لازم نرجع name هنا name ويا النيم هذا البارامتر الثاني، نرجع another test shape هذا الاسم اللي هو string. سوينا هنا print triangle and square dot square side length، يعني dot square dot side length رجع لنا 10 هنا، يعني نفس الشيء لان هم صاروا نفس الشيء، التراينجل والسكوير السايز
يعني السايز نفس الشيء 10، يعني اثنيناتهم 10، يعني السكوير صار 10 والتراينجل صار 10. فنفس الشيء وهنا هم لو نرجع التراينجل هم يرجع لنا 10. فهنا بدنا نسوي تراينجل اند سكوير دوت سكوير، يعني بدنا نسوي كول للسكوير سويناه من اللي هو تابع للسكوير كلاس. سايد لينث 50، غيرنا هنا السايز. سايز 50 name larger square، وهنا print بعدين سوينا print triangle and square dot triangle dot side length يرجع لنا 50، لان نفس الشيء. يعني هنا سوينا triangle dot square اللي هو equal square side length 50. بنفس الوقت احنا هذا بدنا نعطيه بنفس الوقت هذا السكوير نفس التراينجل بنفس الوقت، لان هنا بدنا نساويهم احنا، لان هنا سوينا triangle dot side length equal new value اللي هو 50 dot side length، يعني السكوير صار تراينجل والتراينجل صار سكوير نفس الشيء متساوي. فهنا نسوي print triangle and square dot triangle dot side length هم يرجع لنا 50 يعني متساويه. وهذا الاكزامبل الاخير بال functions or objects in classes. بس اخر شيء هنا، فهسه لو نجي هنا الى اخر مثال هذا، خلينا نقرا هذا الباراجراف لان هذا مهم. When working with optional values معناته احنا في شيء عرفناه بس ما اعطيناه قيمه. You can write the question mark before operations like methods, properties, and subscripting. If the value before the question mark is nil معناته empty معناته لا شيء. Everything after the question mark is ignored and the value of the whole expression is nil. Otherwise, the optional value is unwrapped, and everything after the question mark here acts on the unwrapped value. In both cases, the value of the whole expression is an optional value. يعني هنا عندنا مثلا سوينا let constant optional square هنا سوينا square question mark. فورا هذا يعني لما سوينا الكويشن مارك وانا مو سوينا الكويشن مارك، اذا سكوير از امتي اذا لا شيء، هذا كل الكود يصير لا شيء يعني امتي. اوكي، بس اذا سكوير بي فاليو اللي هو اعطيناه فاليو هنا نسوي له الست اعطيناه فاليو، اذا يعني مو امتي هذا الكود راح يصير اكسكيوت، يعني سوي هيجي، يعني اذا هذا مو نل سوي هيج، اذا هذا مو نل سوي هيج. اذا هذا نل معناته كل هذا نل يعني كله امتي. بس بهذا الكيس سكوير كويشن مارك، فهذا راح يسوي اكسكيوت هسه. فهذا السايد الثاني راح يسوي اكسكيوت، يعني السكوير احنا عندنا مو نل ما عرفناها كنل، هنا السكوير يعني هنا اوريدي احنا معرفيها هنا السكوير بدنا نعطيها values مو نل. فهنا عشان نسوي equal معناته اوكي كمل equal set equal to square اعطي side length 2.5 واعطي name optional square. يعني هنا سوينا optional square، هنا عرفنا optional square value، وهنا اعطيناها 2.5 name optional square. وهنا سوينا another let a constant يعني لا متغير side length is equal to optional square، يعني whatever optional square هنا optional square، يعني اذا هذا مو empty اذا مو nil dot side length، فهذا عرفناه اعطيناه side length جديد. And that's it for this example. That's it for this lesson. احنا عرفنا شنو معنات الobjects والclasses، حكينا على الparent class، حكينا شلون نقسمها للsub classes، وشلون الميثودز and behaviors يعني يشتغلون مع بعض. وكذلك انهي هذا الدرس، اشوفكم بالدرس الثاني.